حياكم الله متابعينا. اليوم جايب لكم عروضات حلوة من ميز تواليت وبوفيا، وكله شغل عراقي وكنتور. عروضات طبعا ما حد مسويها، وهاي لمدة 3 ايام فقط. تخلص العرض ينزل غير نفس الموديل بغير سعر. لا تجي تقول لي ليش كنت عارضه. اسمع العروضات. ميز تواليت شغل عراقي، اصباغ حرارية، هاي مثل ما تشوف مراية، ويحتوي على 5 مجرات، والرجل مالته خشب طبيعي. هذا اول عرض القطعة مالته. بوفيا بيتنجاني بلون اسود، مطعمه اسود بابيض، والداخل مالته صاج، وطبعا كله بلوك الشغل ماله. بوفيا صاج حراري، طبعا بابين بابين، قياسات على متر متر، وكنتور شغل عراقي مال اطفال. هذا السعر كليته، كل قطعة تطلع ب100,000 كهذا الشغل، وهذا عرض خاص لمدة 3 أيام. يخلص العرض ينزل نفس الموديل بغير سعر، يعني اعذرني يبقى السعر يتحكم، يختلف من سعر إلى سعر، لكن هسه هذا عرض. السعر مالت القطعة تطلع ب1000 دينار، علما بأنه السعر غير مشمول التوصيل، يعني التوصيل حسب المناطق وعلى ال location نمشي احنا. فهاي عروض خاصة لمدة 3 أيام مفتوحة. تقدر تتواصل وياي على الواتساب، الرقم أسفل الفيديو. واصباغ كلها حرارية وشغل عراقي مضبوط وحلو، فد شي مرتب، وتدللون علينا.